وانا مسخنه مي هون. ابني كتير عم يسعل، فبدي اعمل له دواء، انا بسميه الدواء السحري لانه كتير فعال. اول شغله رح اعملها، رح بحط معلقه ونص من العسل. وتاني شغله معلقه كبيره كمان من الحامض، عصير الحامض. بعدين بخلطهم كتير منيح، وبيبلش ابني يشرب منهم. بس اكيد لازم تنطروا لحتى يبردوا شوي، ما تعطوني هون سخنين. كل نهار خليهم يشربوا شوي، كل شوي يشربوا وقت اللي بدهم يشربوه، وخصوصا قبل النوم. كتير مفيد لانه الحامض فيه فيتامين سي، والعسل بيطري الزلاعيم كتير مفيد للسعلة. وان شاء الله بيومين بتدعوا لي وبتخف سعلة اولادكم، خصوصا قبل النوم، لانه السعلة اكتر شي بتكون قوية